السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد الوصفه اللي كنت شاركتها صراحه من قبل معكم، ولكن يعني وصفه اخرى بالنسبه للكحاليودات الصغار في هذه الوقيته ديال البرد. هذه صراحه هذه الوصفه هذه كتصلح للكبار والصغار، زوينه زوينه بزاف. من بعد ما درت الفيديو ديال الثومه والزيت العود صراحه هما زوينين بزاف. كان يعني اللي ما شافش الفيديو يرجع يشوفه. وبالنسبه للوصفه ديال هذا النهار اللي ما كيقدش على الثومه، بالنسبه للفيديو اللي فات كنت درت الثومه مع زيت العود، صراحه هي زوينه بزاف. والوصفه ديال هذا النهار ان شاء الله يعني نبدل الثومه بالكمون، الكمون البلدي اللي كندقو كنجيبو انا من عند العطار. الكمون البلدي راه كاين فيه جوج الانواع، كاين الكمون العادي وكاين البلدي اللي كتجيبيه وتنقيه وتدقيه على يديك، كتعطي ديك الريحه الغزاله. بصراحه زوين بزاف هذاك، انا كنستعمل بزاف يعني في الوصفات الطبيعيه وحتى الماكله. معروف على الكمون صراحه زوين يعني الحرق ديال الكرش، ملي كتكون هكا الكرش مريضه، الوليدات الصغار كيشربوه مع مياه دافيه. بالنسبه اليوم غادي نشارك معكم يعني الطريقه كيفاش يعني الطريقه ديال الكمون مع الزيت البلدي للكحل الدراري الصغار وحتى الكبار ان شاء الله. كما كتشوفوا هنا عندي معلقه كبيره، جوج معالق كبار ديال زيت العود، كنستعمل معهم معلقه صغيره صغيره بحال هكا ديال الكمون. صافي نبقى نخلطها بحال هكا. ضروري يكون الكمون بلدي ومدقوق على اليد. كما كتشوفوا انا باقي ديك الحبيبات ما كنطحنوش انا بزاف، كنخليه شويه مهمش حيت كيجي زوين. صافي كنبقى كنستعمل هذه الوصفه هذه، يعني كنشرب معلقه. من الاحسن يعني تستعملوها في الليل. انا اي وصفه كنعطيها لكم من الاحسن تستعملوها في الليل باش يعني في ديك الوقيته كنكونوا حنا سخونين. من الاحسن باش تخدم لنا مزيان. صافي تقدري تعطيها للولاد ديالك، تقدري تشربيها نتيا، اي حد في العائله يعني كيكح بزاف. ديك الكحه اللي كتكون فيها مجهده، كتكون شويه ناشفه، كتصلح ليها بزاف هاد الوصفه هذه. تقدري يعني من الانسان اللي ما كيخرجش بزاف يدير يعني معلقه في الصباح، معلقه في النهار، معلقه في الليل. هاد الوصفه طبيعيه ما عندكم مناش تخافوا منها. غير مور ما تاكلوا هاد الوصفه هذه من الاحسن يعني ما تشربوش الماء نهائيا باش كتعطي المفعول ديالها. صافي هذه الوصفه ديال اليوم، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. بالنسبه اللي يعني كيشوف لي فيديوهات وكينالوا كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم، ما تنساونيش باللايك فقط للتشجيع، وبارطاجيو هذا الفيديو مع احبابكم وصحابكم ان شاء الله باش تعمل فائده. وما تنساونيش بلي كومونتير الزوين اللي كتشجعني، وكذلك اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس باش ان شاء الله يوصلكم اي جديد. وشكرا لكم على المتابعه.